السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصة اليوم قصة حقيقية لشاب كان بيعيش في أمريكا. الشاب ده ثري، وسيم، من أسرة ثرية، حياة مرفهة. ولكن الشاب كان مدخن. فجأة اللي حصل إنه حصلت له جلطة في المخ بسبب التدخين. الجلطة عملت له شلل نصفي، وخلت برضو عنده حاجة إن هو ما يقدرش يكح. في حاجات بسيطة في حياتنا ممكن مش مقدرين قيمتها. الكحة دي نعمة كبيرة من عند ربنا، انت ممكن تكح بكل سهولة وانت مش مقدر نعمة ربنا سبحانه وتعالى. المهم ان هو مش قادر يكح. بما انه مدخن، فالموضوع الكحة ده التدخين فيه بيكون بلغم على الرئة، فمحتاج ان هو يكح، فهو مش قادر يكح. الدكاترة حاولوا يعالجوه، لكن الموضوع فشل. فقرروا ان هو بيعملوا فتحة في الرقبة وبيدخلوا خرطوم وجهاز عشان يشفط البلغم. قصة طويلة جدا يعني. ربنا سبحانه وتعالى عملها لنا بكحة، ممكن حاجة بسيطة يعني. المهم انه عن طريق الجهاز ده بيقدر الجهاز يشفط البلغم، وعشان الرجل يقدر يعيش. فضل طبعا في العناية المركزة شهر، اتنين، تلاتة. شلل طبعا نصفي، كحة مش بيعرف يكح. فطبعا الأهل فضلوا يعني يبحثوا عن أي حل، فسمعوا إنه في علاج في أمريكا، في علاج في ألمانيا، بيقدر كورس علاج بيقدر يحل المشكلة دي. بيعالج بعض الوظائف اللي في المخ متوقفة. فطبعا عايزين يحصلوا على العلاج ده. طبعا المستشفيات في ألمانيا وأمريكا والأماكن دي أنت لازم تكشف بنفسك، وبيتكتب لك العلاج عشان تاخده. طيب هو في العناية المركزة وما يقدرش يسافر ويكشف هناك ويبتدي ياخد الدواء أو الجرعات العلاج دي. فطبعا الأهل قدروا يتحصلوا على الأدوية دي أو الكورس ده، كورس العلاج، بصعوبة جدا، ووفروه له. طبعا وفروا له العلاج، وبدأوا هو في العناية المركزة ياخد الكورس العلاجي ده. طبعا هي كانت عبارة عن 6 جرعات. أول جرعة، تاني جرعة، تالت جرعة، لحد الجرعة الستة. وبعد ما خلص الكورس العلاجي ال6 جرعات، لكن للأسف برضو مفيش أي نتيجة. الأهل في حيرة جدا. هو في أحسن مستشفى، أحسن دكاترة، جابوا له الدواء اللي من ألمانيا بصعوبة جدا. كل الأسباب اللي المفروض تؤدي إلى الشفاء عملوها، ما أثروش في أي حاجة، ومع ذلك مفيش أي نتيجة. الأب بدأ يفكر، طيب إيه الحل؟ ممكن نعمل إيه عشان نعالج المشكلة دي؟ آه، فلوسه كل ثروته ما تقدرش تعمل له حاجة، ولا عرفت تعمل له أي حاجة طبعا. فقرر إن هو هيعمل بحديث الرسول صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. الراجل قرر إن هو هيذبح خروف، وفعلا جاب خروف وذبحه ووزعه كله على الفقراء، ما خلاش لبيته أي حاجة منه. وزعه للفقراء والمحتاجين. تاني يوم بالظبط الشاب اللي في العناية المركزة بدأ يتحسن، بدأ يكح فعلا. وبدأ الدكاترة يشيلوا الجهاز اللي هو الخرطوم اللي مدخلينه في رقبته ده. بقاله طبعا 3 شهور في العناية المركزة بالجهاز ده. احنا بحتة كحة صغيرة كده سبحان الله بنقدر يعني تحل الدنيا دي كلها. فبدأ طبعا يكح، والدكاترة شالوا منه الجهاز ده، وبدأ يطلع من العناية المركزة. طبعا هو مخفش 100% طبعا، ولكن على الأقل بدأ يكح وطلع من العناية المركزة، والجهاز اللي في رقبته اتشال. كل ده بالصدقة مع الأخذ بالأسباب. يعني هو في صدقة الوالد عملها، لكن برضو في دواء وفي علاج وفي متابعة مع الدكاترة، يعني مع الأخذ بالأسباب. طبعا الشاب ما تحسنش 100%، ولكن خف بشكل كبير أو جزء كبير، وبدأ رحلته طبعا في العلاج.
العبرة من القصة إنه حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. الصدقة سبب من أسباب الشفاء مع الأخذ بالأسباب طبعا. طيب الموضوع ده مش بس كونك مسلم، ممكن أي حد مسلم غير مسلم، مسيحي، أي ديانة، اعملها من باب خد العبرة من الحديث، اعمل خير هترجع لك خير. دي كانت قصتنا النهاردة. يا رب القصة تكون عجبتكم. ما تنسوش بقى لايك للفيديو واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.